بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي التونسيين، السلام عليكم ورحمة الله. ثم بعض إخوان من تونس أنه يقولوا أن كلامي مبني على افتراضات أو احتمالات. لا، كلامي ماهوش مبني على افتراضات أو احتمالات، مبني على وقائع وعلى حقائق، سواء أنا عشتها في السابق أو التونسيين اللي هما يعلموا فيا ايش قاعد يصير في البلاد. هذا من ناحية، ومن ناحية ثانية الأخبار العالمية موجودة في كل مكان ونعرفوا ايش قاعد يصير في البلاد بالتفصيل. وربما الإخوة في تونس ما يعرفوش أن ثم أخبار تنتشر في العالم قبل ما يسمعوا بها حتى هما في تونس. موجودة الأخبار متاع البلاد موجودة في أي مكان من العالم. هذا أولا. ثانيا، أنا مثل باقي كل التونسيين نقول أنه ما عنديش ثقة في السياسيين التوانسة، ما عنديش فيهم ثقة، وما عنديش ثقة في الحكومة الحالية في تونس ولا في الحكومات اللي سبقوا، لأن عشت وقايع نعرفها متحقق منها أنا نفسي، وثم فيها شهود يعرفوا، يعني لا جدال فيها يعني بالتفصيل. أنا اليوم باش نعطيكم نقطة بسيطة جدا من الشيء اللي أنا نعرفه على السياسيين التوانسة وشنو اللي كانوا يعملوا واش مازالوا يعملوا إلى يومنا هذا. ما تبدل شيء. صحيح الثورة صارت لكن ما تواصلتش، وقفت في 14 جانفي يوم هروب بن علي. في 1987 كنا في وضعية حرجة في الجيش التونسي، لأن كانت واصلتنا تهديدات من العقيد القذافي الله يرحمه، يتهدد في تونس صباحا مساء، وكان الجيش التونسي في حالة تأهب قصوى، يعني القوات متقابلة في الجنوب التونسي على شفاه حرب. وباش نعطيكم السياسيين التوانسة والوطنية متاحهم والتفكير متاحهم والسيادة اللي يتكلموا عليها في المجلس التأسيسي وهلم جرة والكذب اللي يواصلوا فيه يوميا. تونس اليوم حطوها في المزاد العالمي العلني، يبيعوا فيها، واحد يبيع فيها لفرنسا وبلجيكا والمانيا والغرب، والاخر يبيع فيها القطر والسعودية والشرق بالمكشوف. والتوانسة انتم بنفسكم تعرفوا الشيء هذا وتتفرجوا فيهم في السفارات الأجنبية، أي مناسبة تلقوهم كلهم موجودين، جماعة المجلس التأسيسي والأحزاب وغيرهم. القليل النادر اللي ما يدخلش في هالمجالات هذه، لكن الأغلبية متاعهم كل واحد يحب يوري منظره قدام السفارات هذه الأجنبية، ولا يشوف معاهم على الدعم، على أساس أني أنا ربما نعمل حاجة ليكم، راهو في تونس أنا نجم نحكم في هالبلاد ونحكم فيها الشعب هذا. والدليل عندكم أنا الباجي قايد السبسي لما مشى لفرنسا يعني صار له استقبال كبير، وصارت يعني حماية أمنية كبيرة للباجي قايد السبسي من طرف حكومة هولندا في فرنسا، إلى جانب أنه المجموعة الأخرى كذلك، وعديد المجموعات اللي قاعدين يتصلوا بالسفارات في تونس ويبحثوا على الدعم الأجنبي. ما همش يبحثوا على دعم الشعب التونسي اللي يوصلهم للحكم واللي خرج الدكتاتور، ما خرجتوش القوات الأجنبية. هذا أولا. نرجع لعام 1987 لما قلت كنا في حالة طوارئ قصوى. أنا كنت في الجيش، مانيش تابع حتى حزب، أنا حزبي هي تونس وشعب تونس، لاني تجمعي ولا عندي حتى اتصال بحتى حزب إلى يومنا هذا. حتى الأحزاب اللي حاولت نتصل بهم ولقيتهم ناس يبحثوا على مصالحهم
وناس يبحثوا على المراكز والمناصب. أنا نبحث على مصلحة تونس وفايدة تونس وفايدة الشعب التونسي. هذا اللي أنا نبحث عليه، ونحب نخدم بلادي ونحب نخدم شعب بلادي. هذا اللي حاجتي به أنا، وهذا معروف أنا به. عام 87 كانت الصحة متاع الزعيم الراحل حبيب بورقيبة الناس الكل تعرفها يرثى لها، وأصبح يعني زمام الأمور ما هيش في يده، يعني مسيبة. وكانت المجموعات السياسية اللي تحته والوزراء اللي تحته واللي في الحكومة واللي في السلطة ناس عملوا على العقيد القذافي الله يرحمه، وخلوه يقرب لنا على حدودنا ويجيب لنا الجيش متاعه على حدودنا، والجيش التونسي متأهب على أي تدخل. وقالوا له السياسيين اللي في تونس اللي مناصرين، وقالوا له احنا انت ادخل برك ولا يهمك في البقية. هذه أولا. مجموعة أخرى معملين على فرنسا والغرب، ومجموعة النهضة معملين على انقلاب عسكري كبير دموي باش تموت فيه ناس ويموت فيه شعب وشيء كثير. هذا موجود وموثق في وزارة الداخلية وفي وزارة الدفاع، وما هوش سر أنا نقول فيه. خلي الشعب يعرف التاريخ متاع السياسيين ومتاع النواب اللي يطلعوا في المجلس ويتشدقوا بالوطنية ويتشدقوا فهمت على سيادة تونس. وين كان اش خلى بن علي يوصل للحكم. ومجموعة أخرى هذه اللي قلت لهم اسكتوا بصراحة تامة. يعني المجموعة الأخرى عملوا على الشقيقة الجزائر، ما هوش سر، ودخلوا ضباط جزائريين أشقاء أنا نحترمهم ونحترم الجزائر ونقدر الجزائر، ونعرف أن أمن تونس وأمن الجزائر هو أمن مشترك لا جدال فيه. دخلوا ضباط جزائريين لتونس ويعملوا في استطلاعات في بلادنا في الجنوب التونسي من جراء السياسيين، وما تكلم حتى ضبط هذا بالشهود. عندي شهود. الضابط الوحيد اللي يتكلم هو أنا قدور العياري. مشيت للآمر الكبير في المنطقة وقلت له ايش يعملوا الإخوة الجزائريين عنا؟ قال لي يعملوا استطلاعات باش في صورة ما صار تدخل من ليبيا هما يكونوا حاضرين يتدخلوا معنا. قلت له أنا لا، ما نحبوش حتى أجنبي يتدخل فينا، احنا قادرين نحموا بلادنا وحدنا مهما كانت التكاليف، برواحنا وبدمنا نفدوا بلادنا. وصلت للقيادة قبل ما يوصل بن علي إلى الحكم، قبل ما يعمل بن علي الحكم. هذا في شهر أوت. وفي شهر أوت الناس الكل تتذكر أن إسرائيل قنبلت على حمام الشط، حبوا يقتلوا المرحوم ياسر عرفات، ولكن الضربة صارت في الساعة 10 صباح وبقاو حتى للساعة 1 بعد الظهر وما طلعوش الخبر. وكانوا يحبوا يقولوا أن العقيد القذافي استعمل الطيارات متاعه قنبل علينا، لأن قبل بيومين عندنا زوز طيارات ليبية دخلوا للمجال الجوي التونسي. ومن ألطاف الله أنه ما صارش إطلاق النار ولا راهي تحلت حرب في هاك الوقت هذاك. هذه حقائق يلزم الشعب التونسي يعرفها. ما خبروا ما قالوا إسرائيل قنبلت كان وقت اللي طلع الأخبار في CNN في الأخبار العالمية قبل ما تنشروا تونس. هاي حقائق. هم سياسيين وين يحبوا يوصلوا البلاد. اليوم تونس باعوها حجرة حجرة بترابها بشعبها بمواطنينها بمؤسساتها، كل واحد ينهب فيها من شيرة، كل واحد ينهب فيها من شيرة. ما همش يفكروا في مصلحة البلاد وفي مصلحة الشعب، لا. وهذه حقيقة واحدة من الشيء اللي أنا نعرفه. ومازال أشياء كثيرة، مازال أشياء كثيرة. وسبق وقلت وتكلمت ونبهت وقلت أن لا السبسي ولا النهضة ولا نداء تونس يصلحوا تونس أو لشعب تونس، لأن الناس هذم انضووا تحتهم الانتهازيين والسراق واللي كانوا عابثين في البلاد. واحد عمل لحية ودخل في النهضة
والاخر رجع دخل تحت السبسي، والسبسي غطي على مجموعة السراق اللي تحته كلهم، بدعوى انه ورث الزعيم الراحل لحبيب بورقيبة. ارث الزعيم الراحل لحبيب بورقيبة اولى به الشعب التونسي، ماهوش الباجي قائد السبسي، لان بورقيبة محبته عند الشعب مش عند الاشخاص، وهذا الناس الكل تعرف ومتأكدة منه. اما النهضة في عام 87 لما البلاد مخنوقة وفي أزمة أمنية كبيرة خارجية وداخلية، هم يعملوا في مشاكل في وسط البلاد ويبحثوا على طرق اللي باش يوصلوا بها للحكم مهما كانت التكاليف. يموت اللي يموت ويعيش اللي يعيش، ما يهمهمش المفيد أنه الوصول إلى الحكم. اليوم هم في الحكم تتصوروا أنه باش يسيبوه لكم بسهولة؟ ما هوش يسيبوه بسهولة. اليوم سبحوا مناضلين، اليوم سبحوا ودخلوا للسجون على خاطر الشعب التونسي؟ لا، دخلوا على خاطر يحبوا يوصلوا للسلطة ويتحكموا في الشعب التونسي ويمشوه كما يحبوا هما، ويفرضوا عليه آرائهم اللي يحبوا عليها هما. هذا اللي أنا حبيت نبلغه اليوم للشعب التونسي، ومازال عندي ما نزيد نقول. وإذا ثم شكون ينجم يعارض في الكلام اللي أنا نطلعه ونقوله يتفضل يواجهني في أي مكان، وأنا مستعد لأي مناظرة يحبوا عليها، صحفية أو إعلامية على التلفزة، على الإذاعة، على أي شيء، لأنه الفضايح كثيرة متاع سياسيين توانسة من عام 56 بعد الاستقلال إلى يومنا هذا. ونزيد نأكد، أنا تونسي مسلم، ديني الإسلام وكتابي القرآن ورسولي محمد صلى الله عليه وسلم، وأهتدي بسنته. أنا مانيشي سياسي يساري أو يميني، لاني متطرف ديني ولاني متطرف سياسي. أنا تونسي كيف التوانسة الكل، ومن الشعب التونسي، والكلام اللي نقول فيه كلام صادق، ويعرفوه حتى المسؤولين في تونس، ويعرفوا أن بن علي لما دخل للحكم عام 87 وانقلب على البلاد، أنقذ البلاد من حمام الدم، وأنقذ البلاد من القوى الخارجية اللي كانت متربصة بها. وهذه نقطة تحسب له هو، إن كان هو دكتاتور واستولى على البلاد، وما استولى على البلاد إلا ما نظف الجيش ونظف الشرطة ونظف الحرس من أي ضابط كان هو يشك فيه أو يخاف منه أو يهابه، لأنه يعرف ثم رجال في تونس في الجيش وفي الشرطة وفي الحرس. وعندي قائمة اسمية كبيرة تبدأ من رتبة جنرال إلى رتبة ملازم أول، اللي أقسام بن علي من الجيش ومن الشرطة ومن الحرس، وضباط أمن بالزي المدني، محافظين شرطة ومحافظين أول وجنرالات اللي خرجهم. عندي بالاسم، ما هوش كلام فقط، لا، لكن أنا ما زلت نحب نحافظ على أمن تونس الداخلي، ونحافظ على وحدة الشعب وعلى وحدة البلاد. وأنا متأكد إذا نطلع أسرار أخرى، الشعب التونسي إلا ما يخرج المجلس التأسيسي ويخرج الحكومة ويخرج الأحزاب من البلاد. أنا متأكد 1000% من الشيء هذا. لكن لحد الآن نحب الشعب التونسي يقف على حقه ويقف على ثورته، والشباب اللي قام بالثورة هو اللي لازم يقود البلاد، ما همش السراق اللي باش يقودوا البلاد، ما همش الناس الدمويين اللي باش يقودوا البلاد، لا. والشباب التونسي شباب مسلم، والشباب التونسي شباب مسلم. أنا نزيد نأكد عليه، ونعرف أنا كنت في الجيش ودربت وخالطت جميع أنواع شرائح الشعب التونسي، وعمري لا لقيت في الجيش واحد يقول لي أنا بابا طبيب أو بابا مهندس أو بابا وزير. نلقى كان ولد الخضار، ولد البناي، ولد الحداد، ولد اللحام، ولد المعلم إذا كان فهمت وصل حاجة كبيرة يعني كهو. هذا الشيء، هذا الجيش التونسي من شكون متكون يا أبناء تونس حتى تعرفوا. وقاعدين يستدرجوا في الجيش التونسي لجبل الشعامبي ويقولوا إرهاب. لا، ماهوش إرهاب، لأن الإرهاب يضرب في أي مكان، ما يشدش في جبل الشعامبي، لأنهم يستدرجوا في الجيش
وفي قوات الجيش وقوات الأمن الوطني والحرس الوطني للمناطق الجبلية الوعرة حتى يهتكوا المعدات العسكرية، وأنه يبقى لهم الجو خالي والجيش يضعف وتبقى ما عادش عنده إمكانيات، تصبح ما عادش عنده إمكانيات حتى يواجه الناس هذوما وينقذوا على البلاد كلها. هذا اللي حبيت نبلغه لكم، هذا اللي حبيت نعلمكم به يا توانسة، لأنني تونسي قلبا وقالبا لحما ودما، وأغير على وطني وأغير على علم بلادي. هذا هو اللي هذا قدر العيان، هذا اللي حبيت نعلمكم به اليوم. وإلى حد الآن مانيش منضوي تحت حتى حزب، وقلت قبل أني دخلت في التيار الإصلاحي، لكن وجدت ناس فيه يبحثوا كان على المناصب، ولذا سحبت ما حبيش ندخل معاهم. هذا التوانسة يلزم يعرفوه، والشعب التونسي يلزم يعرفوا، ومازالت حقائق كثيرة وتاريخ. السلام عليكم ورحمة الله.